عصابه، اموت على الاكشن. لك يا اكشن، اطلع لك. شو اطلع. اسمه الفيلم؟ شو اسمه؟ بين ساعة يطلع. يا فيلم، احنا حقيقيين، يلا اطلع اطلع. عصابة صدق انتم؟ انا ما انا مو سيارتي، انا سايق بيها، ما لي غرض. هذا الملاك، هذا اسمه محمد قاسم. وانت شنو اسمك؟ محمد قاسم. اطلع اطلع، يلا اطلع. طلع طلع. الو، ها استاذ، الحمد لله البيت نخلناه نخل. عافيه. بس استاذ سيارتنا عطلت وهسه احنا صاعدين ويا ابو تاكسي. الله يرحمه ابو التاكسي، كان خوش ولد. لا لا استاذ، ما شفنا اي مقاومه. بيش اقاومكم؟ انا شو عندي غير الهورن؟ والله شوف استاذ، يعني بقاء ما له كل داعي. ليش قاعد على قلبك انا؟ ماشي استاذ ماشي، اعتبر الموضوع منتهي. يا منتهي يا منتهي، قل لي يا منتهي. اقول لك شغل لنا فيروز. شنو هاي؟ عصابة وشغل لك فيروز؟ هسه المفروض اشغل لك بوكسات قحه. ومنو قال لك احنا عصابة؟ ترى احنا اصحاب حق. وانا الباطل. تفضل نزل عندي، تفضل. امشي لك امشي. بخدمتك بخدمتك، إيه، نمشي. هلا هلا، ايه هاي سيطرة، عبالكم تفلتون هسه ياخذوكم، ماكو شيء فوق القانون، هاي سيطرة. يلا يلا، هسه شو تقولوا لهم بالله؟ سيدي ذول اثنين مسلحين، واحد خوث وواحد زين، ذول كانوا يرمون وراسا طلعوا علي بالشارع. انت اسكت، شنو ايش قد تلغي؟ يا ولد طبعا عرفنا مصدر الرمي منين، اعطوني هوياتكم. اي طيبيتك. يلا. طيبيتك، يلا يلا انزل. هوياتكم. خذهم خذهم سيدي، خذهم خذهم. العفو، احنا جدا اسفين. لا بالعكس بالعكس، انا هذا واجبي. انت اسكت، ايش قد تلغي؟ العفو، نزلوا خلينا نوصلكم سياراتنا، شنو صاعدين بهاي السيارة القوطيه التعبانة؟ لا بالعكس، انا رجل احب التواضع. يا اخي انت شنو ايش قد تلغي؟ ثانيا انت شلون صعد ناس وياك مسلحين؟ انا شعلي، هم اعترضوا بطريقي وصعدوا بسيارتي. انت ما طول صعدتهم انت شريك وياهم بالجريمة. يا جريمة سيدي الله يخليك، يعني شو السالفة كلها كان راح اطيح براسي. لا شنو تريد تطيح براسي؟ بس اخذهم يشيلوني منها. هسه منو راح يوصلنا بيا سيارة؟ بخدمتكم اي سيارة، بس شرط شغلوا لهم فيروز.